السلام عليكم. هذا نداء للمحسنين. واحد الحاجة اللي غفلنا عليها كاملين وحتى شي واحد ما دوا عليها هي المساجد. المساجد في هاد الدواور هادو رابو، الاغلبية رابو، الاغلبية كاين اللي طاحت لهم الصومعه وفيهم شقوق، alors ما بقاوش كيصليو فيهم الناس. الاذان ما بقاش كيترفع في هاد المناطق هادي اولا في هاد الدواور هادي. تلاقينا مع شباب وناس الكبار وداكشي كيقول لك بقى فينا الحال لانه البارح كانت الجمعة وما صليناش صلاة الجمعة، ما بقاوش الناس كيصليو صلاة الجماعة، ما بقاوش الاذان كيترفع، ما بقاوش كيعرفوا مواقيت الصلاة. alors الله يعطيكم الستر. الطلب ديالهم بسيط، قال لك حنا بغينا خزاين اللي يكونوا كبار فيهم زرابي وتكتب فيها تجي خصيصا للمسجد، يعني غادي تكتب فيها مسجد وتكون وحده في كل دوار، اولا بحال دابا تبارك الله هذوك اللي كنشوفوا هذوك les cabines اللي ولاو دابا ديال دالاكيت، علاش اللي ما تجيش وحده في كل دوار ويتكتب لها مسجد، تكون بلاصة للصلاة فقط. بارطاجيو الله يعطيكم.